قوتك الذهنية بتتمركز بإنك تتحدى نفسك أو النسخة القديمة منك. الشخص اللي لمحته منظر صدمني. أول ما دخلت على القفص قال الحكم جو، انعزلت عن العالم. إيدي وكتفي كانوا بدهم يطلعوا من مكانهم. قوة إيجابية بيحتاجها كل إنسان، قوة لازم يمتلكها كل قائد في كل مكان. كنت عم باكل ضرب بس ما عم بحس فيهم. الله سبحانه وتعالى في كل ابتلاء بهيئك نفسياً للمرحلة الأكبر. أنا اسمي طارق سكيك. أنا جيريمي من لبنان، مدرب رياضي. يوسف الرستماني. علي القيسي، لاعب فنون قتالية مختلطة من الأردن. أنا نتالي حمادي. اسمي محمد كركي، لاعب فنون قتالية مختلطة. شو الفرصة اللي ممكن تصنع منها أفضل نسخة منك؟ الصلابة الذهنية إنك تكون عنيد مع نفسك، تطلع من دائرة الراحة وتكون مرن نفسياً وتوجد الحلول لأصعب الظروف اللي بتمر فيها. رحت أتزلج على الجليد مع أحد أصدقائي، بعرفش أنا مش تبع هاي الشغلات أبداً. يومها أقنعني ورحت، الله وكيلك 30 ثانية بالآيس رينك. أول ما فتح نزلت خطوة الثانية الثالثة دج، رحت رجلي مش اتكسرت، اتهشمت من 4 أماكن مختلفة. من إحدى وظائف الدماغ إنه يحميك من نفسك بإرسال منبهات بالتعب والألم قبل الوصول للخبر. وشعورك بالتعب مش بالضرورة إنه يكون قدرتك على التحمل. مع زيادة لياقتك الذهنية والبدنية بتزيد قدرتك على التحمل. ب 27/12/2019 أنا وراجع بالليل على بيتي، بوقع بحفرة صغيرة جنب الطريق، بضطر صف على اليمين. أول ما بصف على اليمين بنزل بحط المثلث وبدور فور فلاشر. بفتح غطا الصندوق، بتطلع إذا معي دولاب سبير بالصندوق، بس بتفاجأ إنه شخص بفوت فيه. أول الضربة ببرم وجهي، بشوفه ضوء التليفون على وجهه وعم يخفى، عم بينام. بتطلع على حالي علقان بين سيارتين، ما عندي غير حل. علقان بدي بس أقدر أطلع بيناتهم، ما بعرف كيف ربنا بيعطيني قوة وبقدر أدفش السيارة وبكب حالي على الأرض. وبهاللحظة بتطلع على إجري الاثنين علقانين بقلب السيارة، بسيارة الشخص اللي ضربني. مثل ما قلنا الله عطاني قوة، قدرت أكسر الدفاعات الأمامية تبع السيارة وخلص حالي من قلب السيارة. وبعدين عرفت إنه هيدا الشاب اللي ضربني كان تحت تأثير الكحول. فبيجي الإسعاف بياخدني على المستشفى، بشوف تعابير وجه الحكيم بالنسبة لإجري الدكتور، فبعرف إنه أنا إجري ما إلها حل. من هونيك بهاللحظة أنا أدركت وضعي قد صعب. صارت معي حادثة خلتني أغير نمط حياتي بشكل كامل. قصتي بدأت وأنا صغير، طفل صغير مع عادات ونظام غير صحي. كنت في البداية يعني الوزن كان يزيد بدون ما أحس، كان عمري 7 8 9 سنين، إلى أن وصلت مرحلة الثانوية العامة ووصل وزني إلى 146 كيلو. في ليلة من الليالي قمت من النوم نصف الليل وأنا مش قادر أتنفس، أزمة وما صحيت منها حتى في اليوم الثاني، كنت في حالة صعبة جدا. فهاي كانت نقطة تحول بالنسبة لي، يا أني أغير وأخذ قرار أني أغير عاداتي السيئة، يا أني خلاص يعني ساير في الهاوية. يعني آخر 2018 بلش يصير عندي إشي اسمه الألبيشة، إحنا بنسميه بالعربي الثعلبة. الثعلبة اللي هو تساقط الشعر، طريقة جدا مزعجة. فصرت أواجه مشكلة، الوضع ما كان جميل. انطردت من نوادي كتير، كنت ممنوع أدخل على نوادي أتدرب فيها عشان المشتركين ما يصير عندهم حساسية أو ما يخافوا إنه ما يجوا على النادي. واجهت مشاكل مع الفريق اللي بتمرن معاه، مثلا بطلوا يحبوا يتمرنوا معاي، كانوا خايفين. تعرضت لانتقادات كتيرة وتعرضت لإصابات كتيرة، وأكتر إصابة هي وقعتني وعن جد بعديها كنت إنه أنا خلص مستحيل أرجع أكمل التايكوندو، هي إصابة الرباط الصليبي. في ناس كتير حكولي إنه رح يزيد وزنك ورح تبطلي قادرة ترجعي زي زمان ومستحيل ترجعي تكملي حتى حياتك الطبيعية. عملت العملية واضطريت إني أضل على العكازات لمدة 3 شهور،
رغم إنه كان تصنيفي 5 على العالم. فإنه أنا كنت بشوف بفترة ال3 شهور هاي لما عملت العملية إنه عم بشوف تصنيفي كل مرة عم برجع لورا أكتر، فإنه هذا الإشي كان عم بعطيني إحباط كتير كبير. سنة 2012 كانت أول مشاركة لإلي ببطولة ديزرت فورس. كان عمري 18 سنة بس بلشت لعب الجوجيتسو بالمغرب. تمرنت هونيك وانتقلت بعدين على لبنان لكفي دراستي. وصلت على لبنان، نزلت مرنت بنادي واجتني فرصة اني العب ببطولة كان وقتها اسمها ديزرت فورس. لعبت البطولة، طبعا لعبت ضد خصم كان مجهز حاله هو، وانا كنت اصلا يعني بديل للاعب تاني بالنادي معنا، كان ما قدر انصاب يعني ما قدر يروح يلعب. اول ضربة اكلتها على وجهي حسيت انه لا، هيدي اللعبة يعني مش لعبة، هيدي جد يعني عنيفة كتير. كان في جمهور وقتها، كنا بالأردن على التلفزيون، كنا على MBC أكشن لايف وإضاءة وجمهور، تجربة جديدة لإلي. يعني أنا حطيت انفرض علي الأمر وما عارف قيمة الشغلة لبعد ما خلصت المباراة. طبعا كنت خسران الجولة كلياتها، ولكن توفقت يعني إني أرجع أنزله لخصمي على الأرض، وأنا لعبتي الأساسية هي الجوجيتسو على الأرض وفزت عليه على الأرض. بس فليت من البطولة، قلت أنا مستحيل أدعس المباراة أبداً أو ألعب بطولات هيك أبداً، لأنه ما حسيت فيها روح رياضية، حسيت فيها عنف أكتر. تشكي بشكل مستمر. خلينا أحكي لك كيف عقولنا وأجسامنا بتتأثر بسبب الشكوى المستمرة. بداية بعقولنا في منطقة اسمها هايبوكامبس، مسؤولة عن الذاكرة، أو مسؤولة بالأحرى عن تحويل الذاكرة قصيرة المدى إلى طويلة المدى. والشكوى المستمرة بتؤدي لتقلص في هذه المنطقة، وبتؤدي لتدمير الذاكرة. ثاني عرض على داخل أجسامنا إفراز الكورتيزول بشكل كبير جدا، وتفعيل الجهاز العصبي السمبثاوي فلايت فايت مود، يعني قلق مستمر وبيؤدي لاكتئاب. ركز على نطاق تأثيرك. فكرة أنك تغير ما لا يمكن تغييره بيؤدي فقط لاستنزاف طاقتك وزيادة التوتر في حياتك. يعني مثلا حمل لافتات في الشوارع لإقناع الناس يكونوا نباتيين، أو محاربة عوادم السيارات بسبب ثقب الأوزون، أو مثلا في جائحة كورونا الجلوس في البيت وانتظار معجزة ربانية بأنها تيجي وتسحبك. وجدت الدراسات في نصف الفص الجبهي الأمامي الناصية تزداد حجمها مع أداء وظيفة مش حابين نعملها، مثل إضافة 3 ساعات تمرين في الأسبوع، أو امتناع عن الأكل لإنقاص الوزن، أو أداء عمل إضافي فوق العمل الطبيعي. هذه المنطقة حجمها أصغر عند الناس اللي بيعانوا من السمنة، وحجمها أكبر عند الناس المحترفين رياضياً، وأكبر بكثير وبشكل ملحوظ عند الناس اللي بتقوم بتحديات بشكل يومي. وهاي المنطقة مسؤولة مش فقط عن الإرادة، مسؤولة عن الرغبة بالحياة. في يوم من الأيام قاعد على البرندة على كرسي، الجبيرة برجلي، فبتقول لي زوجتي سكر الشباك عشان بنتنا، يعني سكر باب البرندة عشان بنتنا قاعدة جوا صغيرة كانت، وفي غبرة أو في روائح بتدخل من برا قاعدة، بتقول لي سكر الإزاز. فمديت إيدي مسكت الإزاز وسحبته. فلما سحبت الإزاز سكر فجأة، وشفت شيء يعني ما كنت متوقع أشوفه للأمانة. شفت منظر مقرف، منظر أقسم بالله لما بتذكره هلأ بخاف. يعني أنا شاب 30 سنة راسم صورة لنفسي بمخيلتي مختلفة تماما عن المنظر المقرف اللي شفته. على فكرة المنظر المقرف كان انعكاسي أنا في المراية في القزاز. شفت واحد قاعد كتافه مرخية، كرشه طازز، شقفة لي واقعة من ورا، الجبيرة اللي برجله، أنا ورجلي مكسورة، كنت أقوى منه أنا ورجلي كاملة مزبوطة. لما شفت حالي بالمنظر هذا، والحمد لله أني شفت هذا المنظر البشع اللي خلاني أقول لا والله ما حكون هذا الإنسان، أنا مش حكون هذا الانعكاس تبعي بالمراية، أنا اللي حرسه من انعكاسي بالمراية زي ما أنا بدي أشوفه. إرادة الفرد بتيجي من الرغبة بالشيء، والرغبة بتحركها الأحاسيس والغريزة. والأصعب من هيدا مش الموقف اللي أنا تعرضت له، الموقف اللي بي تعرض له.
تخيل الدكتور يجيب إجري بقلب علبة ويقدمها لبيي يقول له دفن له إجره. أمي أول ما فاتت لعندي على المشفى قلت لها أنا إذا صار لي شيء مين رح يهتم فيكم؟ أمي بلحظتها طلعت فيي وبعيني وقالت لي أنت رح توقف على رجليك وأنت تهتم فينا. أنا أخذت القرار إنه أنا ما بدي انكسر، في عندي أهلي بظهري وهن بدهم إياني شو أرجع أوقف على أجري. فبعد 8 أيام من عمليات مكثفة بيجي بفوت لعند الحكيم بيقول لي جيرمي يا بدي أقطع لك إجرك يا أما حياتك. للحظة بتطلع على الحكيم بالدكتور بقول له في روح على النادي؟ قال لي شو قصدك؟ قلت له في روح على الجيم؟ قال لي ايه اكيد فيك تروح على الجيم، بتركب طرف اصطناعي بتروح على الجيم. قلت له لكن شيلها. هل فعلا بحتاج إلى سبب ليصير عندي قوة إرادة؟ أو أنا قادر على بناء إرادتي بنفسي؟ أنا أخذت هيدا القرار مش لأنه بحب النادي أو بس كرمال عائلتي. يعني أنا بلشت أفكر أنا قاعد بالمشفى بلشت تجيني أفكار إنه هل أنا بدي أكون الشخص المهزوم؟ هل هيدا أنا الشخص اللي أنا على حالي بالأيام العادة؟ يعني أنا بحب الانكسار؟ أكيد لا. أنا شخص مفعم بالحياة بس ما بدي أخلي حادث يخليني أفقد أمل بالحياة. فأنا من وقت بفضل ربنا وبإيماني وكرمال العائلة ومن وراء الأصحاب أنا قدرت أرجع أوقف على أجري. وأنا هلأ صرت بدبي مدرب رياضي بشتغل بالإصابات، بإعادة تأهيل الإصابات، وكمدرب رياضي بغير حياة الآخرين. في كثير من الأحيان بيكون المشكلة في التوقعات ومش بالحياة. وافهم إنه التوقعات سبب للهزيمة، وإننا بنعيش في دنيا عشوائية، والحياة مش مكان للمساواة المطلقة. يعني ممكن تولد فقير وما تتوفر لك الظروف المناسبة لحلمك، فاصنع فرصتك نفسك. نقطة التحول كانت في ليلة من الليالي. قمت من النوم نصف الليل وأنا مش قادر أتنفس. بديت بممارسة رياضة المشي وحاولت كذا مرة. كانت عندي محاولات أني أنزل وزني، لكن كانت المشكلة أن هدفي كان رقم معين. كل ما أوصل للرقم أحقق الهدف، أوصل للوزن اللي أبغيه، أرجع أنتكس وأزيد أكثر من الوزن اللي كنت موجود في بداية المشوار. فحاولت يعني الحل كان مع أني أنا أغير الهدف من أني أوصل لرقم معين إلى أني أغير اللايف ستايل مالي وأغير نمط حياتي بالكامل. فبديت بممارسة رياضة المشي، وكان هدفي الأول أني أركب 400 متر. كان وزني وقتها 146. خلال 8 شهور قدرت أحقق الهدف، ووزني نزل من 146 إلى 118 كيلو. الصعوبات والتحديات هي اللي بتدفعك لإيجاد حلول، وهي اللي بتدفعك لاكتسابات مهارات جديدة، وبتدفعك لتقوية دماغك. هناك بدت رحلتي مع جري المسافات الطويلة. بعد تحقيق هذا الهدف بديت أزيد مسافة الجري، وبديت أحاول أني أحسن مستواي في هذه المسافات. فمشيت الكيلو والكيلوين والخمسة والعشرة. مع الوقت الحمد لله نزلت من 146 وصلت إلى وزن 80 كيلو خلال 1 و8 شهور. تخيل يومك بدون أي مشكلات أو عقبات، وما بتحتاج لإيجاد أي حلول لأي مشكلة. في هذا اليوم بالذات تيقن إنك ما اكتسبت أي مهارة. قررت أتعالج، أشوف شو العلاج، شو السبب يعني. وفعلا يعني بتذكر في دكتور بلشت التزمت معاه بعلاج، فبلشت أتعالج مع الدكتور، وبلشت الأمور تصير أحسن، وبلش يطلع شعر، وبلشت الأمور تصير أفضل وأفضل. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. أنا بس صار يطلع لي شعر صرت أتضايق منه. الله سبحانه وتعالى في كل ابتلاء بهيئك نفسيا للمرحلة الأكبر. رحت على الدكتور قلت له دكتور أنا لازم أوقف العلاج، أنا بطلت مرتاح وخلص صرت مبسوط على شكلي،
سبحان الله صرت أحسه ملائم أكثر للإشي اللي أنا بعمله اللي هو الفايتنج. صرت أحس إنه هذا الإشي أعطاني شراسة. قوة الإرادة بتساعد على التطور للأفضل رغم كل الظروف النفسية أو الجسدية. إصابة الرباط الصليبي عملت العملية واضطريت إني أضل على العكازات لمدة 3 شهور رغم إنه كان تصنيفي 5 على العالم. طبعا كل الإصابات وكل الانتقادات اللي كانت تيجيني وأحكي لحالي إنه لا خلص ما رح أكمل هي الإشي الوحيد اللي خلاني إني أقدر أرجع حالي أحسن من أول وأثبت لكل العالم. وقبل ما أثبت لكل العالم أثبت لإلي أنا نفسي إنه أنا بقدر أعمل أي إشي وبقدر أتغلب على أي صعوبة بمرق فيها بحياتي. كانت ماما تحكي لي لا ناتالي رح ترجعي، وأنا كنت أحكي لحالي لا رح أرجع لأنه هاي الرياضة اللي أنا بحبها واللي كنت بحلم فيها وصار لي 15 سنة بلعبها، مش علشان إصابة زي هيك إنه خلص أوقف. وفعليا تحديت حالي ورجعت أتعلم المشي من أول وجديد، ورجعت أتعلم الجمب من أول وجديد، ورجعت أتعلم كل شيء بحياتي من أول وجديد. أخذت معي فترة 1.5 سنة كانت أصعب أيام حياتي، بس أنا كنت حاكي لحالي إني أنا رح أرجع أكمل حياتي طبيعية. ورغم الانتقادات اللي تعرضت لها إنه ناتالي مستحيل ترجع زي زمان، وإنه هاي الإصابة بتصيب كل اللاعبين وما بيرجعوا زي زمان، ومستحيل ترجع تصنيفها، مستحيل ترجع للبطولات وترجع لكل الأشياء اللي كانت تعملها بحياتها. بس فعليا أنا بعد فترة 1.5 سنة فعليا رجعت ولعبت أول بطولة إلي وحصلت على الميدالية البرونزية، هي برونزية عرب، وحصلت على برونزية الفجار الدولية، ولهلأ هيني لساتني مستمرة وعم برجع تصنيفي. تركيزك على خارج محيط تأثيرك بيؤدي للضعف على مدى العصور. دائما في حروب، ودائما في تفشي للأوبئة أو انهيار اقتصادي، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها. التفاصيل اللي بتهملها هي أهم تفاصيل بحياتك. يعني لما توصل لآخر لحظة بعملك وتحكي بكرة بخلصه، بكرة هو يوم جديد، بكرة هو هدف جديد. بال 2013 اجاني عرض اني العب على البطولة. يعني انا كنت تأهلت انا وشخص تاني، وهذا الشخص تاني كان يعني معروف ضمن العرب انه بطل عرب كان بالملاكمة، فتأهلت اني العب انا وياه على البطولة على اللقب. يعني كنت كل يوم عم بقول هل انا جاهز العب معه لهالشخص، هل انا جاهز العب معه، لحد اخر لحظة. يعني اللحظة اللي قبل ما فوت فيها على القفص كنت حتى ما قدرت اني حمي حالي قبل ما ادخل على المباراة، لانه خلص صار عندي كيف يقولوا ارتفع ضغطي وتوترت وخلص ما بقى قادر ركز. اول ما دخلت على القفص، اول ما قال الحكم جو، انعزلت عن العالم، صرت شخص تاني. هذه المباراة خلصت بجولة واحدة خلال بعتقد 3 دقايق و4 دقايق. كل التوتر اللي كان عندي انقلب كله صار عنف. وربحت وقت اللقب. كنت انا وقتها اول بطل عربي ولبناني كنت على وزن الخفيف الثقيل. لعبت ضد خصم من ميانمار باهم بطولة بآسيا، تاني اقوى منظمة بالعالم، وهذا الشخص كان اسطورة هونيك، يعني عاملين له تمثال بوسط البلد. دخلت على المباراة، طبعا الوزن كان عم بلعب بوزن اعلى من وزني، يعني هو وزن تقيل انا وزن اخف منه. خبرته اكتر كانت بكتير. كمان هيدي المباراة كانت الحلبة كلها دم، وانا كنت مصر اني بدي انهي المباراة باول جولة. قدرت اني اقضي على خصمي. وهون صرت اكتشف انا عندي صلابة، عندي عند بالقتال. انا وقفت مع شخص ضمن جمهوره وضمن ارضه ولعبت معه، بغض النظر شو كانت النتيجة وقتها، بس قاتلت انا بوقتها. في مقابلة تلفزيونية مع محمد علي كلاي سألوا المذيع كم ضغطة بإمكانك أن تعمل؟ جاوبوا ما بين 7 إلى 8، فاستغرب المذيع الرقم، فأجابوا محمد بأني لا أبتدئ العد إلا بعد أن أشعر بتعب شديد لا يمكنني أداء فيه ضغطة واحدة زيادة. أنا ما قدرت أصير بطل عالم 8 مرات، وما قدرت أشوف الأيام الحلوة إلا من الأيام الصعبة. أنا مش من الناس أو الأشخاص اللي بيستسلموا بسهولة، فمستحيل أستسلم. قلت أجاني أنا وقت أصعب من الوقت هذا. اعتقادك بأنك مظلوم أو ضحية بضعف منك وبصنع منك إنسان هش في داخل هذا المجتمع، نتيجة تصورك الخاطئ عن الحياة. الحياة الدنيا دار ابتلاء، يعني لا يوجد مساواة فيها.
وكل تحدي بتمر فيه طبيعي ومش علامة على سوء حظ أو ظلم. صار عندي هدف إني أجيب ميدالية بآسيا. طبعا ضليت هاي البطولة أحضرها لسنين عديدة. لما إجت هاي البطولة أول جيم لعبتهم كسرت إيدي، فصار عندي إحباط إنه كيف إنه أنا صار لي عم بحضر كل هاي السنين وهلأ انكسرت إيدي ويمكن ما أقدر أجيب ميدالية اللي أنا كنت بحلمها والتعب اللي تعبته. بس باللحظة اللي انكسرت فيها إيدي أنا حكيت لحالي لا، أنا تلي رح تكملي ورح ترجعي أحسن من أول ورح تجيب الميدالية اللي أنت كنت بتحلميها، مش يعني إصابة إنه خلص ما رح تكملي. الخيار دائما خيارك مهما ساءت الظروف. في قصة لأخوين والدهم مدمن، واحد ناجح والثاني فاشل. سألوا الفاشل عن سبب فشله فأجاب: إدمان والدي جعلني مدمن. سألوا الناجح عن سبب نجاحه فقال: إدمان والدي حفز بداخلي إرادة ذهنية جعلتني أسلك طريق مختلف. الموضوع شفت إنسان ضعيف، إنسان مكسور، إنسان هيك مرتخي مترهل ضايع، يعني قاعد هيك شو هالتفاهة اللي انت فيها؟ ليه؟ عشان رجلك مكسورة؟ طب ما انا مدربي مش مكسورة، فيش رجل وبدربني. الخوف من المجهول طبيعة في النفس البشرية. لا تخاف من التغيير، قبل التغيير وتكيف معه. مهما ساءت الدنيا ومهما ساءت الظروف، اتذكر إن المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. تعمق بداخلك واكتشف قدراتك. أنت قادر على التطور رغم كل الظروف، فقط كن واثق من نفسك. معاك أخوك منذر من شكل.